Bonsoir tout le monde, كي دايرين لاباس عليكم؟ J'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا cette nouvelle vidéo. Alors la vidéo ديال اليوم ان شاء الله va être une vidéo courte j'espère وغادي تكون ما فيها لا درس لا والو، غيكون فقط اجابه على بعض او جوج التساؤلات اللي كتطرح ديرنييرمون ما بين التلاميذ ديال سورتو ديال بروميير اني بكالوريا اي دوزيام اني بكالوريا بخصوص الامتحان الجهوي والوطني، واش غادي يتاجل، واش غادي يتلغى ديفينيتيفمون، واش يعني دوك الاسئله اللي كانوا ديجا مطروحين العام اللي فات بخصوص الوضعيه الوبائيه ديال كورونا، هي اللي بيان ايفيدامون كتخلي هاد التساؤلات كيطرحوا. الا كانت الوضعيه كتزاد ولا الامور ديال هذوك الوفيات وديك التخربيق كامل كيتزاد، بين ايفيدامون كيوقع شي تغيير او شي تاجيل ولا شي حاجه بحال هكا. سي بوغ سا التلاميذ كيطرحوا الاسئله ديالهم، واش يقدر تلغى الامتحان الوطني او لا الامتحان الجهوي، او لا واش يقدر يتاجل لواحد لا دات معينه، دات اخرى بحال كيف ما وقع العام اللي فات تاجل لكم تقريبا 3 فوا. الوغ هنايا سجلت لكم فقط هذا الفروض او الامتحانات كو سوسوا ديال المراقبه المستمره او ديال الموحده ديال الفان داني، وسجلت لكم المواعيد اللي عندكم نورمالمون واللي مقرره واللي مخرجها لكم الوزاره ديال التربيه والتعليم من البدايه ديال العام. يعني شي حاجه اللي واضحه وباينه، سي با لا بين دو بوزي هاد لي كيسيون ديال واش غيتاجل الامتحان او واش غادي يتلغى، حيت الا كنتو هانتوما الا كنتو تالفين وما عارفينش منين تجيبوا الاخبار، جيبوهم غير من الاخبار ديال دوزام. يعني اللي ما عارفش راسو شنو يقدر يدير ولا واش بصح ولا كيتخربق شويه في السوشيال ميديا وفيسبوك سورتو في دوك لي جروب، دخلوا غير الاخبار وشوفوا الوضعيه الوبائيه كيفاش دايره ديال كورونا في المغرب. الا كانت غاديه في الخسران كيف ما كنقولوا، الا كانت زعما الوضعيه الوبائيه صعيبه وغادا وكتزاد، عرفوا بلي تقدر تكون شي تغير. الا كان داكشي غادي في تحسن، يعني راه ما كاينش لاش غادي يتلغى او لا يتاجل الامتحان كسوا الوطني ولا الجهوي، حيت كورونا ولا المرض ديال كوفيد هو اللي كيحدد المسار ديال التعليم والمسار ديال كلشي في المغرب، يعني كسوا الاقتصادي ولا الاجتماعي ولا الثقافي ولا التربوي ولا كلشي. حيت انطلاقا من اشنو واقع في المغرب وانطلاقا من عدد الوفيات وعدد الاصابات وداك التخربيق كامل، هو باش كتاخذ الوزاره او الحكومه او الدوله كامله كتاخذ الاجراءات ديالها وكتاخذ القرارات ديال التاجيل ولا ديال التاخير ولا ديال التقديم ولا مهم اي حاجه. ديرنييرمون في الاخبار ولاو كيبانوا انه الوفيات غادي كتنقص، العدد الوفيات ما بقاش كيف ما كان، ما بقاش مرتفع كيف ما كان في الاول، والعدد ديال الاصابات كذلك ما بقاش غادي في ارتفاع. يعني غادي تقريبا المغرب غادي كيتغلب شويه بشويه على الفيروس كورونا. سي بوغ سا سي با لا بين دو بوزي هاد لي كيسيون ديال واش غيتاجل الامتحان او واش غادي يترفع ولا واش غادي يتلغى نهائيا، حيت كيف قلت لكم الامور غاديه على ما يرام الحمد لله بخصوص المرض ديال كوفيد اللي هو على الخضم ديالو زعما كيتخادوا التغييرات وداك التخربيق كامل من طرف الوزاره ولا من طرف الحكومه. جوست باش تعرفوا الامتحانات او الفروض، كيف ما كتعرفوا دابا سورتو هاد الوقيته هادي عندكم امتحانات وعندكم فروض في المراقبه المستمره في هذا في القسم. مهم اخر تاريخ ديال الفروض ديال المراقبه المستمره بالنسبه للدوره الاولى عندكم هو من 14 حتى ل 19 يناير. يعني 19 يناير هو اخر تاريخ تقدر انكم دوز عندكم فيه فروض مستمره. سي بوغ سا غتكونوا دابا بريسي على الامتحانات او على الفروض ديال القسم. وبالنسبه للاسدس الثاني او الدوره الثانيه، اخر فروض ديال المراقبه المستمره في الدوره الثانيه، يعني غير باش تكونوا على علم وتسجلوا هاد لي نوت هادو باش تعرفوا زعما تكونوا دايرين على بال انكم تراجعوا قبل. المهم اخر وقت تقدر تدوزوا فيه امتحانات او فروض في المراقبه المستمره في الدوره الثانيه غيكون بالنسبه الاولى والثانيه بكالوريا ما بين 17 و 22 ماي، يعني شهر 5. ما بين 17 و 22 في شهر 5 غادي يكون عندكم اخر وقت اللي تقدروا تدوزوا فيه الامتحان الفروض ديال القسم بالنسبه للسيزيام والباك الاولى والثانيه بكالوريا. وبالنسبه للسانكيام اللي هو الجدول المشترك، اخر وقت تقدروا تدوزوا فيه الامتحانات او الفروض هو ما بين 24 و 29 من نفس الشهر من نفس السنه، يعني 24 و 29 في شهر 5 2020.
و21. هادو بالنسبة للأولى بكالوريا والثانية. وبالنسبة للجامعة المشترك بالنسبة للدورة الثانية فروض ديال المراقبة المستمرة. ندوزو دابا الامتحانات الجهوية أو الوطنية ديال آخر السنة. بالنسبة للامتحان الوطني ديال الثانية بكالوريا اللي غيكون عندكم إن شاء الله هذا العام، بالنسبة للدورة العادية غادي يكون عندكم التاريخ ديالو نهار 3 و4 و5 و7. يكون عندكم امتحان مقسم على 4 أيام، ما بقاتش على 3 أيام كيف ما كانوا متعودين. دابا زادوكم نهار، ما عرفتش كيفاش داروا التقسيم ديال المواد. المهم هادشي مازال ما غاديش نعرفوه. المهم البلاغ اللي خارج انه عندكم نهار 3 و4 و5 و7 شهر 6 يونيو. 3 و4 و5 و7 من شهر يونيو 2021، يعني شهر 6 الاول ديال شهر 6 غيكون عندكم الامتحان الوطني. بالنسبه للدوره الاستدراكيه، الدوره العاديه، الدوره الاستدراكيه عندكم لا قدر الله ما نتمناها لحتى شي واحد، عندكم نهار 1 و2 و3 و5 من شهر يوليوز 2021. يعني الدوره الاستدراكيه غتكون عندكم في البدايه ديال شهر 7، 1 و2 و3 و5 في شهر 7. بالنسبه اللي ما حارفوش الحظ في الدوره العاديه غيدوز في الاستدراكيه، يا اما في الاول ديال شهر 6 الدوره العاديه، يا اما في الاول ديال شهر 7 الدوره الاستدراكيه، ما بيناتهم تقريبا شهر. دابا ندوزو للامتحانات الجهويه. والامتحان الجهوي ديال بروميير اني بكالوريا يعني ديال سيزيام، بالنسبه كسوسوا الاحرار او المتمدرسين. بالنسبه للدوره العاديه عندكم لو 31 ماي اي لو 1 يونيو جوان، يعني عندكم 31 في شهر 5 ولا 1 في شهر 6 بالنسبه للدوره العاديه بالنسبه لصحاب الجهوي. وبالنسبه اللي ما عرفوش الحظ كيف قلت لكم الدوره الاستدراكيه لا قدر الله عندكم نهار 28 و 29 يونيو 2021، يعني تقريبا حتى هي بيناتهم شهر، يعني لو ديبي ديال شهر 6 وهنا لا فان ديال شهر 6، يعني عندكم الفرق ديال شهر تقريبا في المراجعه. لا قدر الله ما نتمناهاش كيف ما قلت لكم حتى شي واحد انه ما يدوزش المراقب، انه ما يدوزش العاديه. مزيان نتمناو نجاح لكل شيء. كيف ما قلت لكم سي با لا بين دو بوزي ولا بانكم تبقاو موخرين ومعذبين ريوسكم بهذوك لي كيسيون ديال ما غاديش يكون الامتحان ولا غادي يتاجل كيف ما داز العام اللي فات. سو سون دي كا اكسبسيونيل، ما يمكنش نقدروا لو كا ديال هذا العام بحال العام اللي فات اولا بحال الاعوام اللي دازوا. كل عام كل عام والظروف والحيثيات اللي كتوقع فيه. الوغ راجعوا دروسكم، قراو قرايتكم عادي، سيروا في حياتكم في الدراسيه عادي بحال ما وقع حتى شي حاجه. وما تقولوش زعما لا راجعنا دابا غادي نتقولبوا غيصدقوا ما اجل الامتحان. لا ما غاديش تقولب. الا تاجل الامتحان راه من الصالح ديالك تزيد تراجع ما تاجلش وكان في الوقت ديالو راه هي من الصالح ديالك حيت تلقى راسك ديجا راجعتي ومهني ومرتاح. اما باش تقول لا غادي نتقولب ما عمرك ما غادي تقولب، حيت داكشي اللي ما نفعكش دابا غينفعك في حياتك من بعد. سي بور سا كنقولها وكنعاودها، راجعوا دروسكم وقراو عادي، ما تبقاوش تبرطوا راسكم بهاد الاسئله اللي ما عندها حتى شي معنى وما عندها حتى شي ما عندها حتى شي زياده بالنسبه لكم ولا شي فائده. هذا ما كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم. جيسبر يكون هاد المعلومات ماشي نالوا اعجابكم، هما اصلا ما فيهمش شي اعجاب زعما يكونوا فادوكم. سورتو تهلاو في راسكم. ليزيتي با دو فوز ابوني الا كنتو مازال جداد، ابونو في لا نوفيل شين اوسي، و ديروا لايك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.